نطيح ونقوم ونتعلم من اللي فات، حتى كان ما غلطتش صحيح. يا ما حكاية استئناس، خاطر جينا في بلاد استعمرنا الكافر ونعيشوا مع البهناس، حبينا بصدق وبغينا نعيشوا هبي ناس. يا ما سايي تو فاضل كاس، يفوت ظهر بطو كان لازم ندور بفاس. الخوف من ربي يعني يا نعيش راسي عالي، يا نحارب الكل ونتمد نتبسم تحت التراب.